السلام عليكم يا شباب. طالع الحمام كم واحد والله، خلينا نعدل نشوف يعني عنده معنا. 17 واحد. في عندي فحل ابيض شايله 18 واحد، بس في كم واحد صيد؟ واحد اثنين. في طيرة شلتها حطيتها يعني هلا ضلوا اثنين عن يعني صاروا قوايا هدول عنا ما عاد يروحوا. في خمسة اليوم بدي افكهم طبعا، بس تروح الحمام وترجع. طالعون برا مع هاي الحمام، بس جيت هلا ما لقيت ثلاث فراخ ملزقين جنحهم برا، ما لقيتهم. رحت دورت لقيت واحد، لسه في اثنين. هلا في واحد نازل هناك صورتكم اياه، في واحد هناك على السطح ما عاد يستنوا هدول. ما بعرف طير غريب ولا هو ملزق رايح على السطح، ما بعرف. هدول طلعوا سيو طار والله ما شفته ما انتبه، معناته هذا طير غريب. هدوليك ملزق جنحهم يعني ما بحسن يطلع على السطح، بس كان نازل طير هون يعني. هاي الزواجل. في خمسة اليوم بدي اطيرهم مع الحمام طبعا، بس هلا هاي تاخذ مطيارة تروح وترجع وتكشها شي ساعة زمان، نص ساعة حسب الجو ما بنعرف. بعدين مطالع هديك فكيتهم انا، بس في فرخين ما مبينين والله حرام يعني. دورت عليهم كثير هون بالحوش الثاني، هون رحت برا، هون ورا البيت ما لقيتهم، ما بعرف وينهم. دورت عند الحمام هون ما لقيتهم يعني، حتى الساعة 1 كانوا موجودين هون. حمام وين راحت يا زلمة؟ بدنا نصورها. فلقيت واحد لسه في اثنين. هيا هذا جنحه ابيض مو الي، من وين اجى هذا اللي كان نازل هون؟ معقول هو جنحه ابيض؟ في فرخ جنحه ابيض صايده بس ما فكيته، ضايع هذا. بس في واحد طاير هلا شفته مع الحمام اللي كان نازل، كان مبين عليه ازرق بس ما صورناه منيح، ما انتبهنا له يعني، لسه عم نحكي وهاي الحمام طلعت. وين راحت؟ هيا هون. عم نحكي وما صورنا شي، ما شفنا الحمام، ما بعرف راحت ولا تطلع من هون. اليوم جو هوا، جوز راحت والله. هذا الأحمر قلنا رجع لحاله. هيا الحمامة اجت، هيا شوفوا السرعة، شوفوا السرعة. هذا الأزرق جنحه مربط عم يطير يعني، والله هو، والله بظن هو الفرخ جنحه ملزق، الجنحين مرابطهم باللزيخ وعم يطير. معقول؟ والله هو العمى اللي كان هون، معناته هو كيف طالع. بس يا زلمة الزاجل، شو بدك نحكي، شو بدك تحكي؟ والله إذا هو بدي أنزل الحمام حرام يعني، خليه ينزل نفكه. أنا بظن هو والله مبين عليه إنه جنحه مربط يعني. والله هلا ما ينزلوا، يلا ما بعرف راحت. شباب هاي الحمام راح نطالعها. الفرخ هذا هو وينه؟ هذا كان طاير معهم وجنحه مربوط، نزلت الحمام مشانه وفتحنا جنحه، والثاني كمان عم يطير بس ما عم ينزل. هاي مرتين عم يخلط مع الحمام، عم نازل عم يرجع يروح، ازرق مثل هذول. وفي فرخ معنا برا كمان نفس هذا جديد جاي. هلا راح طالع هاي الحمام، هاي الطيرة، هذيك الطيرة، وهذا الفرخ، وهذا الفرخ، أربعة يعني جداد. كب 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 كب. بتشوف شو وضعه الثاني لحتى يجي، حتى يجي. هذا الفرخ كان طاير جنحه ملزق يا حرام. نزلت الحمام قلت حرام نفكه، وبعدين إذا يروح خليه يروح أو يرجع خليه يرجع يطير. أما جنحه مربط وطاير والجو هوا. الثاني عم يجي بس ما عم ينزل، عم يروح ما بعرف وين عم ينزل. بس أطير الحمام ببين، بس أنزل ما بينزل معه، بيروح. هذاك واحد، فرخين واثنين طواير هذول من هولندا. والثاني الفرخ اللي كان نازل عنا هذا الاسود طيره وراح، ما بعرف بركي يرجع شوي ثاني. وهلا راح نكش الحمام قدامكم. روح روح، فتحت جنحك، ما بدي اياهم. فكرة انه هذاك هو نازل هون، الجنح ملزق والزير رايح عليه. هلا بيطير وهو هيك. هدول ما طاروا. راح نكشهم. راح نخوفهم شي بركي يطيروا. ايوه طاروا. شوف شو الوضع. الفرخ نزل هون، يلا مو مشكلة. هذا فرخ الثاني كمان مو مشكلة. فرطة على الحمام، كل واحد لحاله. شوف هذاك ما اسرعه. هاي الطيرة اللي من هولندا، هاي وحدة قاعد بالعالي. هدول فرخين ما طاروا، الطواير راحوا. ما بعرف بيروحوا بيضلوا، ما بنعرف شي. هذا الفرخ جنحه ملزق ما كان ينزل معي. هذا فرخ كمان طار. راح طار، يلا طار كويس. هاي الحمام، هذيك طيرة الثانية كمان. هيا شوفوا بالعالي ما اسرعهم. هذا فرخ طار، ضل عنا واحد على السطح هون. هدول فرخين كمان. الساعة 8:30. شوفوا شو رجعت يا زلمة. هاي الطيرة اللي امبارح اخذت الزير معها، اللي امبارح راحت، امبارح راحت الساعة 4، هاي تاني يوم الساعة 8:30 رجعت مثل الزير. هاي الطيرة اللي راحت معه اليوم رجعت، ما بعرف شو رجعها، ما بعرف والله. طب يعني راحت ورجعت. شو رجعك ما بعرف. حمام خافت اللي على السطح طاروا، بدنا ننزلهم طاروا. شو رجعها هاي؟ قلنا خلصنا منها يا زلمة. هلا اجت، ها والله هلا جيت، حمام كانت جوا، رجعت طالعتهم كشيتهم راس، شفت اجى هاي الطير معهم. دغري عرفتها والله، دغري عرفتها. لا وجاي جوعانة ميتة من وين كانت هاي؟ معقولة ما يعني ما كانت عند صحابها نازلة شي مكان لليوم، جاي ميتة من الجوع. يعني ما بعرف من وين، وين راحت، وين نامت، وكيف رجعت، ما بعرف. هي صارت قوية عنا يعني، عارفانة البيت، تعرف البيت يعني، بس ليش راحت ورجعت؟ هاي تاني مرة عم تروح وترجع. طب هلا الزير يشوفها يكيف عليها. هلا العرس رجعت طيرته. تعال، رجعت الحبيبة، تعال. شفتها؟ شافها وهي طايرة، شافها. وما بعرف لسه الطير اللي كان معنا الصيد موجود ولا لا، بظن موجود لسه ما راح. ميتة من الجوع هذول لسه طايرين. طب. هاي هي. ها رجعوا طاروا. جينا نفقد الحمام شو راح وشو رجع ولنشوف الوضع. نعم هاي كمان رجعت. يا اخوان هاي الطيرة كمان رجعت، اللي من هولندا راحت 4-5 ساعات صار لها وهلا راجعة، والله مالي شايفها. هلا هاي رجعت، 1 2 3 4، راح فرخ واحد، يعني الفرخ الازرق راح، بس من الحمام اللي فكيناهم 5، هاي 1 2 3، هاي الطيرة 4، راح فرخ واحد بس. واللي كان معنا الصيد وينه ما بعرف. 1 2. هذا الصيد خليني اتاكد منه اللي نزل عندي. ايه هذا صيد اليوم، هذا صيد اليوم، هذا صيد اليوم. هذاك اللي ظهره مبخوخ باخينه احمر، وهذا فرخ الثاني، وهذا فرخ الصيد. هذا صيد اليوم يا اخوان، هذا صيد اليوم لعيون الشباب. هذا بده هاي الحمام القوية بنبيعها كلها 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 مع الصيد، مع القوية اللي بده.